السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ فيديو جديد معكم، تبارك الله ما شاء الله. كنمونطي لكم la vidéo، واحد الباق واحد عاد كيضاب، الله يعطيه لينا يا ربي على قد النفع. انا يا اختي بديت لكم la vidéo بهاد الغديوه هادي شتويه، هادي الهرقمه، يعني الكاعين بكاين دارتهم ماما معلكين بالزبيب والحمص على حقهم وطريقهم. مشينا نبارطاجي معكم مقادير، شوفوا على تعليكه وعلى لذة اللي كتوحم. تسمح ليا وليت شهاتهم، تسمح ليا بزاف بزاف. عرفتي جاو لذاذ وبنا صراحة وديال هاد الشتيوه اختي. هاد النهار من الغدا حتى العشاء غادي نبارطاجي معكم اكلات شتوية. عرفتي دابا كندير لكم مونتاج واحد الشتيوه ما شاء الله، شوفوا على تعليكه جات فيهم، جاو لذاذ وبنان. صافي كانت الشتا، صافي من بعد ما تغدينا حتى واحد شوية خرجت انا وجاد، جبت ليه ال goûter كيف العادة. المهم هنا خديت ياغوش، خديت هاد البسكوي عاد ولا زوين فيه واحد القماشه زوين، خديت له Oreo، هو كيبغي Oreo. صافي خديت واحد 10 دام ديال الفرomاج حيت بغيت ندير واحد les quiches. وخديت هنايا اختي هادو كنوع ديال البكاي، تبارك الله ما شاء الله تبارك الله. شو تبارك الله واحدة قاعدة ضاربه، عرفتي ما نقول لكمش، عرفتي قفزاتني والله. انا خديت، شوف سمعوا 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 ما شاء الله. انايا خديت بنات اختي تهمت القضية شوية ونكمل معكم مونتاج عاد مجهد، الله يعطيه لينا يا ربي على قد النفع يا ربي. وهاد الليل وهاد نص الليل يا ربي يا ربي شعطينا كل ما كنتمنى. شو والله ما نحيد لكم هذا الصوت هذا. هنايا جبت واحد الحليوات جات خدا ديالو، كيعجبوني هادو ديال نص شوكولا ونص ولا كيعجبوني واحد les boules ديال الشوكولا. صافي جبت بعض المشتريات راكم شفتوهم، مناضه، الحليب، البيض، محمصه اختي تشهينا محمصه صراحة ما عمرنا داناه، وغادي تشوفوا في les vidéos ديالي كاملين ما عمرنا جبناها في التقديه ولا دخلنا، ما عمرنا صراحة كليناها. واش واحد القناة يوتيوب داوها عرفتي جات معلكه وهادي، وقلت لماما والله لا تشهيناها مع هاد البرد. ناضت مسكينه دارت لقامه، دارت البصله وهادي. انا هنا كندير مقادير ديال les quiches، قطعت الفلفله صغيرة مع البصله مع الشامبينيون شي حاجة مهم مع مليحة وشوية البصله وشوية السكنجبير تا تشحال نزلوا لينا زدت عليهم كفيته. هنايا ماما مسكينه دارت لها لقامه والحمصه غسلاتها مزيان بالماء وخلاتها تطاب. ايوا كي جات حتى هي يا اختي على حقها وطريقها. هنا خديت الطاوه دارت لها ورق الزبدة، دوك les quiches كندهنهم ب la moutarde باش كيجيو فتيين وبنان، وعرفتي فعلا جاو طيبين وزوينين. صافي هنا دارت قزبر معدنوس، دارت لقامه فزكاتها بحال شكل ديال الرز. هنايا عمرت اختي هاد les quiches هادو صافي. وهنايا دارت l'appareil à quiche. بالنسبة l'appareil à quiche دارت كاس ديال الحليب واحد البيضة وشوية الملح وشوية البزار. ما دارتش الملح لان الحشوه مالحة في الاخر زدت عليها صوص يعني مالحة. صافي حكيت fromage râpé واحد الكمية لا باس بها نيت. صافي مع التخليط بطبيعة الحال، وغادي نفرغ هذا الخليط من الفوق. ما عندكمش يعني لا عندكم هذاك crème fraîche ديال الطبخ يمكن لكم ديروه، انا ما عنديش. صافي استعنتي بالحليب. كل طوق شو ادي الى كيف ما دانا هو هذاك كيف ما قلت لكم. صافي غادي نخوي الخليط من الفوق. المحمصه حنا ما عمرنا دخلنا للدار ولا شيناها ولا جبنا مع التقديه. تشوفوا من بديت معكم les vidéos ما دارت لكم شي شهوة فيها محمصه ولا هذه، ولكن تشهيناها صراحة. جات بالثومه وفليفلات مزيودات، عرفتي جات على حقها وطريقه. يمكن لكم ديروها باللحم بالقديد لكم اختي. حنا درناها هي هكذاك مع هاد les quiches هادو، وحطينا اختي في القصعيه ودوك المزيودات. شوفوا كي جات، وخليناها شوية خفيفة ما بغيناش نعقدوها باش تجي بحال العدس، خليناها خفيفة. شوفوا جات سخيخنه وديال هاد البرد. اليوم بارطاجيت معكم شهيوات من الغدا حتى العشاء ديال هاد الوقيته هادي، نتمنى يعجبكم. هادشي كندير لكم مونتاج والباقي عنده الشتا مع مونطات الفيديو الاول وحتى شو مونطات الثاني. نتمنى la vidéo يعجبكم.